ليش الشخير أثناء النوم يزيد من نسبة إصابتك بالجلطات الدماغية والذبحات الصدرية؟ 1. أنت أثناء الشخير يعني هناك ضيق في التنفس، يعني هناك قلة في نسبة الأكسجين اللي توصل للدم. 2. أثناء الشخير قد يكون عندك انسداد في مجرى الهواء لبعض من الثواني، وهاي العملية تتكرر أثناء النوم، وكمية الأكسجين تقل كثير للدم. 3. أنت إذا قلت كمية الأكسجين في الدم فأنت راح يصير عندك ارتفاع في الضغط أثناء النوم. 4. راح تبدي دقات القلب عندك تصير مخربطة، وهذا قد يؤدي إلى رفرفة في القلب. يعني القلب، هاي عضلة القلب شنو؟ تقوم ما تشتغل كالجسد الواحد، كل عضلة تشتغل بكيفها. 4 أو 5. الجدار الداخلي للشرايين الدموية يبدي يتأثر بسبب قلة الأكسجين، بسبب ارتفاع ضغط الدم، وبسبب أيضا هاي الخربطة بدقات القلب. هذه الأسباب كلها تؤدي إلى الجلطة، جلطة في الدماغ نعم، وجلطة في القلب نعم. وانا استغرب انه الناس مثلا يستغربوا من هذا الشيء، يقول لي زين دكتور اكو اطفال يشخر. اذا الشخير نابع من ضيق في التنفس فهذه العوامل موجودة. اذا الشخير نابع لانه عنده لحمة زايدة او ما الى ذلك وصار اكو صوت، هذا ما يأثر. بس اذا الشخير نابع من ضيق في التنفس فنعم موجود. هسه انت راح تقول لي شنو الحل؟ الحل انه انت لازم تعالج مشكلة الشخير. يعني 90% من الاشخاص اللي عندهم شخير لان كمية الدهون المتراكمة على اللسان هاي زادت. فاللسان شنو؟ اللسان يقوم يضغط على مجرى التنفس وسبب اختناق. فالحل الاول والامثل للشخير هو ان الانسان ينزل وزنه، تنزيل الوزن. والحل الثاني للشخير اللي هو يمشي يد بيد مع الحل الأول، إنه أنت إذا عندك شخير عالي لازم تجيب جهاز التنفس وتخليه وتركبه أثناء النوم، هو هذا اللي ينطيك هواء. والشيء الثالث اللي إذا أنت لازم تنتبه عليه، إنه إذا أنت عندك شخير لازم تبدي تاخذ مموع دم، لأنه أنت راح يصير عندك ريسك عالي، راح يصير عندك مشاكل، وهاي لازم الأحبة ينتبهون إلها. لازم أنت لما يكون عندك شخير تنتبه لهذه المسائل. وشكرا.